ايه ده؟ دي بتتكلم. انا خايف. عايزة على طول. ها بنت صغيره قوي. انا منبسط قوي يا جماعه. تقصد النور كمان؟ يا لهوي. اي خدمه يا لولو. ايه هي ديت السيرك؟ هو ده السيرك. امال فين الاسود؟ انت ما جبتليش حتى ولا اسد يا جدع، يعني توديني سيرك كده وفاضي؟ ما انا السيرك ده ما فيهوش اسود بس فيه عصافير. لا انا جاي عشان الاسد. انا عايز اشوف كده حاجه جامده، حاجه جامده جدا. فين كابتن؟ مين قال يا لولو ان مفيش اسود؟ ايه ده؟ هلو يا لولو. كابتن اوسه. عامل ايه؟ الله، كابتن اوسه محمد وحشتني الحلو. يا لولو. وانتي وحشاني خالص. عامل ايه يا روحي؟ هو فين الاسود؟ موجودة. موجوده؟ اه ده انا دخلت بصي في النص ما لقيتش ولا اسد. لا ده في اسود والنور كمان. يا لهوي. بصي هاتي لي حاجه كده على كف الايد. طب عيني. انت ما تخافيش؟ لا ما بخافش. هات لي حاجه كف الايد كده صغننه. لا ما يا بخافش. كابتن اوسه انا خايف. شكلك انت اللي خايف يا لولو. انا خايف. انا اللي خايف يا لولو. انت مين؟ انا بنوب فليكس. ايوه يا لهوي. معانا كابتن اوسه محمد الحلو يا جماعه، مدربه اسود بص وعملاقه جدا. انا كنت مرعوب وانا بتفرج عليها يعني. بقول لك ايه؟ نعم. عايزين حاجه صغيره. عين. اسد صغنن قد كده عشان عين. انا ما اخافش. عين. الله. عين. جدعه جدا. جيب لنا حاجه صغيره، صغيره قوي. انا منبسط قوي يا جماعه. عارفة مين معايا؟ لؤي. عارفة لؤي؟ طب تعالي اعرفك على لؤي. تعالي اعرفك ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده انت عايزاه على طول. ها بنت يلا مكانك يا روحي. تعالي تعالي. انت عايزه لؤي؟ يلا اطلعي. يلا يا روحي يلا يلا. تعالي انا هوريكي لؤي دلوقتي. هوريكي لؤي. تعالى يا لؤي. لؤي. هو لؤي فين؟ انا جاي انا جاي انا جاي. مين دي؟ مين دي؟ لوبه. لؤى؟ ايوه. هي صغيره ولا كبيره؟ بسم الله ما شاء الله كبيره اهي. هي دي اللي كف الايد؟ دي اللي كف الايد. ايه رايك ايه رايك في المفاجاه الحلوه دي؟ يا لهوي دي حلوه قوي. حلوه؟ يا كابتن اوسه. تعالى. لا يا كابتن اوسه، لا يا كابتن اوسه، هقول لك على حاجه. نعم. هقول لك على حاجه. نعم. هو الاسد بياكل ايه؟ بياكل ايه؟ اه بياكل لحمه وبياكل فراخ. وياكل انا؟ لا مش هياكل. وبيشرب اللبن الصبح. انت بتشرب اللبن الصبح؟ هي تتكلم؟ لا هي ما بتتكلمش. انا ممكن اخليها تتكلم. طب يلا. اسمها ايه؟ لوبه. لوبه. ايوه. انت كويسه؟ انا كويسه جدا. ايه؟ ايه ده؟ ايه؟ انا محبش حد يصورني. تحبيش حد يصورك؟ انا اتكسف يا كابتن اوسه. ليه؟ انا مكسوفه خالص. هاتي اوسه. ايه ده؟ دي بتتكلم. انا خايف. انا خايف جدا. لولو ايه رايك في لوبه؟ دي حلوه قوي. حلوة؟ هي بقى لها كام سنه معاكي؟ كف الايد ولا ايه؟ دي كف الرجل. يا كابتن اوسه. نعم. انا خايفه جدا. ليه؟ ايه ده؟ دي هي اللي بتتكلم. يا لوبه. يا لؤى انا كويسه. الله. يا كابتن. نعم. كابتن بقول لك ايه؟ خديني انا، خديها هي. خديها. لا عايزين نصور صوره. اوكي ينفع يلا صوره؟ تعالى. بس يا روحي بس مش هنلعب بقى يلا. كابتن اوسه. نعم. انا عايز اسالك سؤال. اتفضل. هي مرتبطه؟ طبعا مرتبطه. لا انا مش مرتبطه. ايه ده؟ ايه ده؟ التلات مش ايه مرتبطه. ده؟ وجوزك اللي جوه يا خاينه. انا خاينه. خاينه. هسألها سؤال. نعم. حد مسك ايديها ولا كده؟ حد جيت مسك تمسك إيديها؟ ايديها؟ حد مسك ايديها ولا كده؟ حد لولو. مسك ايديها هي؟ يا واد استنى. ايه؟ انا اعدهم. بتعديهم؟ قشطة عليك. يلا سلام. باي.